آه على تلك الطفولة التي كانت بالأمس، كأنها حلم لا نرجو تحقيقه. طفولة بكل ما تحمله الكلمة من معنى. كنا أطفالا نلعب ونلهو بلا ملل ولا كلل، نلعب أشياء نحن من ابتكرها وطورها، التي لا طمع تغرس فينا الشجاعة والتعاون طارة، والظلم والاحتكار طارة أخرى. أين هم من كانوا بالأمس دائما معنا، نلعب وندرس ونتشاجر، وكثيرا ما نأكل معا؟ آه على تلك الأيام التي كنا فيها فقراء ذهنيا لكن أغنياء اجتماعيا. نعم إنها أيام نفتخر بها لكوننا عشناها كما شئنا وعلى هوانا، ولم نكن نخشى ما سيقوله الناس علينا كالآن. حينها كنا نعرف معنى لنظافة القلوب لا نظافة الملابس، لأنها كثيرا ما تكون متسخة. حينها كنا نربط السعادة بالأحداث لا الأشياء، وبأنفسنا ليس من حولنا. عندها عشنا أصعب ما يمكن أن يعاش من مشقة وصعاب، لكن رغم ذلك لم نيأس أبدا من الغد، لأننا نؤمن أنه لن يكون أسوأ من الأمس. والسلام عليكم يا سادة.